الأماكن كلها مشتاقة لك، والعيون اللي ترسم فيها خيالك، والحنين اللي سرق بروحي وجالك. ما بس أنا حبيبي الأماكن مش تاجل، كل شي حولي بكرني بشي، وحتى صوتي وضحكتي لك فيها شي. لو تغيب الدنيا عمرك ما تغيب، شوف حالي منتظري. يلا الى الأماكن كلها مشتاقة لك، مشتاقة. يلا سوا، يلا في غيابك زال فيها كل صوت، الليل من عذابك عذبت فيني السكون. والمشاعر في غيابك زال فيها كل صوت، والليل من عذابك عذبت فيني السكون. صرت خايف لا تجيني لحظة يدبل فيها قلبي، كل أورامي تموت فوق. والأماكن الأماكن، وأنا قلبي من رحل ما أعرف طعم الأماكن. الأماكن الأماكن كلها مشتاقة لك، مشتاقة لك. شكرا، ميرسي، شكرا. يعطيك الصحة كريم. تو أنت غنيت هذا الكل وتونسي ما فهمش، فين التونسي؟ والعين سودة تنسي ركبه جمالها يا صالح يا يلا. Yeah.
صالح يا والقادر يا صالح يا والقادر. ميرسي. سيدي رايز لبحر يا رفيق يا الله يا باشي رايز لبحر يا رفيق يا الله باشي يا فكاك الموسم يا طبيب اللي عالغواشي رايز لبحر يا رفيق يا الله باشي Yeah.
صبرا سيدي فوق بابا بابا شريف عليه سيدي الشريف والبسمية بابا شريف عليه والسيدة يا المنوفية بابا شريف عليه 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 سيدي بوسعيد رجعنا معكم تحت بيضة طوى على قناتنا قناة حنا بعلو قولوا له صهيتنا ما زلت متواصلة إن شاء الله كل عام وانتم حين بألف ألف خير عليا كي يقولوا العيد الكبير دي انت سامح معناتها فماشي حد انت هكا متعاركة معاه وتجرأت وهزيت التليفون وكلمته أنا عمري ما نتعارك مع حد أحد ما عندكش مشكلة مع حتى حد عليا أنا بقدرة ربي معناها أنا متسامحة برشا وقلبي أبيض برشا و يعني حتى في الميدان الفني عالية هو الفرقة يظهر لي عندهم أسرار شكون بيسك احنا أخوات مع شكون متعاركة عالية لا مش متعاركة حتى حد لا ما نتعاركش مع حتى حد مثلا كي تصير هكا مني وش صغيرة حتى كان يظلمني حد أنا ما نقولش حسبي الله ونعم الوكيل ديما نقول اللهم أهدي من ظلمني به تتجرأشي وتهز في العيد التليفون وتسبق أنت بالمعايدة بالطبيعة هذيك مش ضعف هذيك خاطر قوة إيمان وتربية تربية دونك مثالش واحد يبادر بالتسامح ويبادر بالمحبة هذيك أكبر قوة بالعكس وإنسان يكون قلبه أبيض والله برشا ناس اللي ممكن ينجموا يكونوا ظلموني ولا معناها معناتها بدرت أنت بالمعايدة اي بدرت خاطر ممكن هما اكبر مني في السن برشا هما والله من يعني ما نحسيش انا ولكن فما نسبه معناها نسبه معينه نسبه قويه هكا اي نسبه علي. نسبه ما انا ما يعني ما عنديش حسابات في مخي معناها اللي يقول لي عليه قلبي واحساسك اي قلبي واحساسي شفتوا النفذ هو عيد تسامح بيانشو.